مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله منيح. اهلا وسهلا بالفيديو جديد. مرحبا محمد. والله شاطرة صايرة يا كاتيا. اوب معلش بابا، ايش هدش؟ اشوف اشوف فيش واوا، لا خلص هاي هاي فيش واوا، لا تخافيش. كيف بس انا مسكتك زي سوبرمان صح؟ تمام يا جماعة الخير، رمضان كريم كمان مرة. واحنا رايحين المحل، بدك شريت كل شيء. ليش؟ عشان شو؟ عشان كاتشا تطبخ اليوم. شو بدك تعملي؟ بيف ستروغانوف. لا تسألني انا اللي بدي اطبخ بالاخر شكلي. بس كاتيا بدنا نفطر، يعني بدك تزبطي الاكلة. ان شاء الله كل شيء تمام، مش كل شيء خرب و مش بالاخر احنا نفقص بيضتين وناكلهم. بعدين طلبات تيجي. طلبات؟ تطلبي لنا من محل بيف ستروغانوف، تحكي لي هذا اللي انا طبخته. هلا احنا رايحين الليدل وبعدين المحل تركي عشان لحمه بالتركي احسن. حلال حلال حلال. يلا تعالوا. شو؟ مجازين. مجازين يعني محل بالروسي. محل؟ شو احنا هلا رايحين التركي ولا ليدل؟ خلينا نروح على الليدل. يلا. وكمان احنا بدكم بامبرز. بدنا بامبرز لياسمين، بس بالليل ياسمين تلبس بامبرز. بس بالليل. او لما نطلع مشوار طويل، صح ياسمين؟ برافو عليك بابا، برافو. like like like. wow، بتردش على كاتي عشان هيك تحب ترد علي. تمام يا جماعة الخير، انا وياسمين بالسيارة استناكي محمد. ليش؟ عشان خلص ياسمين تعبانة وبدك تنام. wow شريت كثير شغلات. طلع ياسمين بحب كندر، مبروك صحة وعافية. ياسمين فيش رمضان. طيب احنا شرينا، طلعوا زي دايما زي ما بناكل سلطة كثير، يعني جرجير، روكولا، سبانخ، هاي الامور، بس بحطها هون عشان ما تتفعصش. هاي عشان طبخة كاتيا نقتها البيف ستروغانوف. ايش؟ ستروغانوف. ستروغانوف، هاي ها شغلات خفيفة يعني. طلع محمد للسحور برضه سلطة، كل شيء سلطة. كل شيء طلع، كل شيء طلع. بندورة للسلطة. بس هاي زاكية والله، انتم مش عارف كيف محمد تعمل سلطة كثير زاكية. ان شاء الله تيجي يوم انا بعرف كيف تسوي محمد سلطة زاكية. هذا لبن اشي يعني هذا اساسي لياسمين كاتي دايما. وكاتي كمان. حليب للقهوة. بحب يوغورت لبن يعني. خلصنا؟ يلا كولي كولي. هاي بروكلي. بروكلي وخضرة وكلمنتينا لياسمين. كل شيء لياسمين، تمام. اليوم السبت انا وكاتيا عندنا يوم بالاسبوع بناكل شو ما بدنا فيه، فشرينا كثير شيبس. شيبس وشوكولاته. طيب يا جماعة، ياسمين طبعا اجى وقت نومها، فخلص يعطيكم الف عافية. مضطرين استغفر الله لازم نفترق. استغفر الله لازم. هاي محمد كاتيا بدها تروح طول الطريق. كاتيا بدها تروح مع ياسمين هلا، وانا اروح اجيب اللحمة، وبدنا كمان بقدونس وخبز وبيض. طيب يلا قومي يا كاتيا، يلا روحي. يلا باي السريع. يلا بابا بدك تروحي تنامي؟ ايش بدك؟ سكوتر؟ هلا ماما بتاخذ لك اياه على الدار. طبعا يا جماعة هاي اغراضنا اليوم. طبعا احنا شرينا برضه بزيادة صراحة عشان هلا عيد الفصح، في يومين مسكرين المحلات، عملنا حسابنا بزيادة على كل شيء احنا محتاجينه. تمام يا جماعة الخير، هلا انا بتعمل اكل عشان تيجي وقت افطار. افطارنا شو اليوم؟ روسي غير شكل. هاي ياسمين كمان معاكي بتعمل بيف ستروغانوف مع بعض. ايه انا بعرف كمان البيف ستروغانوف كثير. اروح انا بابا. هاي هون حليب، تشرب حليب ياسمين. okay البيف ستروغانوف كانت كثير سهل، انا بعرف. يلا هلا انت بدك تشوف كيف انا بتعمل. طيب شو حضرتي لنا يلا عشان تعمل الاكل؟ هون لحمه، هاي لحمه عجل. رح تنصدموا هلا انه لحمه العجل، العجل بالالماني معناه كلب، يعني لما نحكي مثلا لحمه عجل بنحكي كلب فلايش. لا ياسمين، فالناس هون او العرب اول ما يجوا بنصدموا انه شو كلب، فهاي اللحمة اللي معانا لحمه كلب. هو لازم beef صح؟ مش عجل، بس انا لا. انا قلت لك جيبي عجل، ليش؟ ليش؟ عشان هاي احسن بالضبط، اطرى للاكل. ال beef بالمانيا مش زاكي، بتحسيه يابس. شو حضرتي لنا كاتيا؟ كمان رز، كمان كريمة، هاي وهاي، وبعدين شامبينيون. okay، اللي هو ايش؟ فطر يعني. وسبل. سبل؟ سبل. بصل، بصل. ايوه. بصل، شوي تومة وبقدونس. لما نلتهي انا وكاتيا بالتصوير طبعا. طلع، طلع. ياسمين شو بتسوي الحليب؟ بابا، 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 احكي لماما، sorry ماما. ماما sorry. ماما sorry، يا عيني على الماما sorry انا، هاي الماما sorry لحالها بابا تخلينا نسامحك خلص. ايدي روج كمان. ايديكي بابا، يلا روحي غسلي ايديكي، مش مشكلة ماما بتنظف، غسلي ايديكي يلا. فرجينا كيف تغسلي ايديكي. يلا غسلي بابا. هاي مي. okay ايوه بالضبط، عشان علمناها توفر مي. غسلي الثانية، هاي الثانية. ايوه غسلي منيح، افركيهم، ايوه افركي افركي. يلا سكري الحنفية، سكري وخدي بشكيرك. يلا. Hände waschen، Hände waschen، müssen يد. عندنا مشكلة هون، بدنا نغير كل الأواعي. طب نشفي ايديكي ويلا تعالي نغير. كاتيا شو بدك تسوي؟ أنا بدي أروح أغير لياسمين. أول إشي نقطع بصل وطومة ومشروم، بعدين بتحط لحمة على النار، وبعدين كريمة، وبعدين رز. بس مشان الله كاتيا بسرعة، لأنه تطلعي قرب الوقت وبدنا نفطر. الله شغل professional. كبيرة بس هاي السكينة كتير يا كاتيا. مش كبيرة. لنا واحدة أصغر منها. هاي روسي مش عربي، عشان هيك أنا بعرف أحسن منك. يعني أنا أسكت ما تدخلش. الله يسامحك. طب يلا كاتيا عشان أنا جوعان. يلا حبيبتي يلا على السريع. ها يلا على السريع. يلا على السريع مشان على السريع. يلا بسرعة. هاي تومة جاهزة كمان، روح هون. وهلا تيجي شامبينيون. okay بتحطيهم مع بعض، بس اللحمة معهم؟ لحمة لا بعدين. طلع طلع طباخة. طلع كيف كثير منيح. بس وأنا أظافرك حبيبتي. وأنا بعرف كيف تطبخ. بس دير بالك أظافرك حبيبتي. كل شيء تمام مش مشكلة. وانتو بتعملوا هيك، بتعملوا مثلا بكرة بتعملوا إفطار روسي، تمام؟ والله اعملوا، لانه سهلة على فكرة وكثير زاكية شكلها. هلا بكفي وبتعملوا الهاس. هاس؟ هاس غاز قصدك. غاز. okay بنشعل الغاز وبنحركهم مع بعض. تمام. ملح، فلفل اسود. okay خلص. وبعدين بتعملوا لحمة، وبدنا مرقة beef. من وين هاي المرقة بنجيبها؟ بتقدروا تشتروا على السوبر ماركت ولا تسووها بالبيت. احنا في ماجي. okay عشان هيك احنا بتعملوا ماجي. كل شيء تمام. هلا ملح. okay وهاي فلفل اسود. okay وهاي تومة. تومة بهار. مش كثير يعني. مش كثير. والله يا كاتيا واخرتك تعلم الطبخ. عشان انتو بعرف، مش بس محمد تطبخ، انا كمان، بس محمد بحبش. شو بدك تثبتي لهم؟ مش فاهم انا بهاي الطبخ. لا بس يعني انا المكونات انا كثير بحبها صراحة. عن جد؟ بس هاي بس بستروغنوف. يعني مكونات زاكية منظرها. بحب الكريمة مع الفطر. وشو صار مع الرجيم؟ شو صار مع الرجيم؟ احنا اليوم قلنا اليوم ما فيش عندنا رجيم. تمام بس بكره مثلا. خلص يعطيك العافية. يعطيك العافية. ليش شعرك هيك انت هيك نازل بتخوفك العالم هيك نازل؟ شو بدك انت؟ يا دوب الواحد شايفك. تمام هلا نحط زيت. هاي قلاية تانية هيك. هلا بتعملوا لحمة، تمام؟ خلصنا وهلا لحمة تيجي هون. ملح، فلفل اسود، تمام؟ مش كتير هيك، انتو بعرف. بالضبط، لا بيعرفوا شاطرين. نحط ماجي. okay. اوه منظر اللحمة كيف. استنى شوي. طباخة صاير. هون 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 دال هون. هلا حط مي، فيش مرة. okay هاي خلص. يعني كاسة مي حطيت. كاسة مي. okay بس تغلي المي شوي بعدين تيجي كريمة. الكريمة عليها. بس إذا عندهم مرقة يحطوا مرقة على طول، ما يحطوش ماجي. يعني محمد بعرف أحسن مني. لا لأنه أنا لما بعمل تقريبا نفس الإشي، لما بعمل باستا بالكريمة بعملها بنفس الطريقة تقريبا بالمشروم، فمتخيل إنه نفس الإشي يعني. wow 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 wow. نار نار. طب البقدونس صحيح ليش حطاه على جنب؟ بقدونس اخر اشي يعني للزينة تقريبا. okay. شكرا كثير. هاي رمضان محمد. اللهم اني صايم. احكي لي رمضان خلص، العالم افطرت، طلعوا يا جماعة. انا حكيت هذيك الفيديو انه احنا رح نفطر امتى؟ ثاني يوم. مش مشكلة، ان شاء الله هاي اللحمة منيح. لا لا منيحة، هذا الزلمة هذا من عند حدا تركي دائما يا كاتب. مش بعرف انا بس منيح دائما. وين ياسمين؟ روح شوف ياسمين. طب بدكيش تحط الكريمة ولا شو؟ انا خايف ما يخرب الاكل ما كلش. بعدين تيجي طلبات وخلصنا. بالضبط نطلب، ما هو الطلب ما برجر، ما برجر و pommes. شو برجر و pommes؟ ما هو اصلا الطلب اذا بدنا نطلب هلا اقل شيء 45 دقيقة، هذا احسن طلب. اذا يعني مش تزبط في طلبات. بس نستنى 45 دقيقة. بس على كل الأحوال اليوم رحنا على السوبر ماركت شرينا شوية شغلات للسحور وهيك، بدبر حالي. مش مشكلة حبيبي، مش مشكلة. لا لا بس الأكلة شكلها زاكية يا كاتيا. يلا هلا. اوه حطت الكريم، طلع أول ما حطيتها كيف صار المنظر. نم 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 نم. طلع طلع اللحمة، بدنا ناكل لحمة اليوم. بسرعة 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 بسرعة. بسرعة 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 يلا. خد بابريكا شوي، تمام؟ معلقة يعني؟ معلقة بابريكا كمان يا جماعة الخير. طيب يا جماعة أنا بدي أساعد كاتي شوي، أضبضب لها هون صراحة حرام، عشان ما تلاقيش آخر إشي كله عراسها. هلا اللحمة تحمرت. تحمرت واحنا تحمرنا لأنه طلعوا يا جماعة 10 دقايق ضايل، بس 10 دقايق. وهلا هاي اللحمة تيجي هون بالكريمة. كثير سهل. خلاص. wow صار في شغل كثير في المجلى. مش مشكلة. الله الله. الله. اي. وبعدين تعملوا رز ولا بطاطا ولا مكروشكي. شو يعني مكروشكي؟ باستا. هذا الرز كثير سهل على فكرة، باكيتات. باكيتات. بتحطوا الباكيت هذا زي ما هو بالمي. بس باكيت اثنين. okay اثنين. بتحطوا هذا الباكيت زي ما هو بالطنجرة بالمي اللي بتغلي، وبتطولوا الباكيت نفس ما هو هيك، وبعدين بتفتحوه. بتفتحوه ومبروك. ومبروك، خلص بسهل عليكم. يلا بدك تسوي الرز. هيك نكون خلصنا. خلصنا. وشو ضايل؟ وكمان بقدونس، بس هلا كمان بقدونس كأنه بقدونس. طيب يلا. هاي احرى اشي. احرى اشي. اخر اشي قصدها، اخر اشي حرام. هلا بتحطهم المي صغير بالكيس. okay. هاي ماما يابا، والله هاي ماما اللي عملت هاي كل الاشي هون. هيك ملح. خلص هون طلع كثير زاكي. لا لا كاتيا، لا لا لا، يسلموا ايديكي، بس ان شاء الله الطعم يكون منيح. على فكرة صار وقت الافطار، فانا بحكي كاتيا تفضلي اشربي مي. انا وبعدين محمد. سمي بالله، سمي بالله. يلا امسك. يلا بسم الله. هلا بقدونس شو بنعملوا احنا؟ بنقطعهم صغير شوي هيك يعني. هلا تيجي بقدونس هون، بس مش كل شيء هيك. ليش مش كل شيء؟ مش عشان هيك كثير. انت عامله كثير؟ انا بحب البقدونس. خلص بس هيك. خلص خلص نطفي عليهم. يعني جاهز هيك. هيك جاهز. اوه يعني خلص قربنا ناكل هلا، بس نستنى الرز يستوي. ويعطيكم العافية. طلعوا ياسمين شو سوت؟ رمت الموزة على البطيخ. رمت الموزة على البقدونس. برافو عليك يا بطل. شوف شوف شو بتحبي الموز؟ هاي تقيم لك اياها. استني امسكيها منيح. يلا صحة. ايه طلع شو صار؟ هو الواحد بلبس اشي عشان مريول، اشي زي هيك. المفروض كل شي جاهز هيك. راح احضر الاكل في الصحن ونفرجيكم اياه، وبعدين صحة. انت بتحكي اذا هاي زاكي ولا لا. بالضبط، بس شكله صراحة زاكي، وانا يعني ميت جوع حاليا، قاعد بلشت انقرش الشغلات الصغيرة، بس لا لازم اوقف عشان ناكل. بس انت هاي شعراتك بتخوفوا هدول، ايش؟ احنا عندنا هورو ولا ايش؟ انت بتحكي هاي مليون مرة اليوم، شو بدك؟ بتعرفيني بحبش يكون شعرك هيك نازل. لا هيك حلو طلع. هيك حلو بس بنزل. يلا. ما بحبش هيك انا. والله يعطيك الف عافية يا كاتي. حبيبي انت. خلص هون كل شيء جاهزة. هاي كاتيوشا منيحة، شايفين كيف؟ لا انا منيح، بس انتو مش عارف. بتعرفوهاش منيح. في عندنا مثل بيقول لك يا كاتي، اللي ما بيعرفك بيجهلك. والله انت صح. عيدي شو حكيت وبعطيكي $100. تمام خلص. عيدي يلا عيدي. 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 شو حكيت انا؟ اعطيني $1,000,000. لا شو حكيت المثل؟ عيدي المثل. اعطيني $1,000,000، حتى $1,000,000 قلت لك $100. مش $100، $100. خلص خلص. تمام يا جماعة الخير، هلا محمد تعمل هاي رز. شايفين؟ بس تحطوا عليه شوية مي باردة عشان تقدروا تفتحوه. شوي شوي محمد، جوعان مش قادر، بدي اكل على السريع. يلا شوي شوي. تفتحوه هيك بضل بالكيس، سهل كتير. خلينا نقسمهم انا وياك هاي من نص لانهم كتار كافية. هاي من استونيا، في هون بالمانيا، في بالمانيا ولا طبعا ولا ايه ولا ايه شو بس باستونيا يعني. هاي شايفين ما اسهله، بس تاخذ من عندك شوي كثير انه هدول طلعوا لا كمان واحد خفيف. وهاي كمان. طيب ماشي يا جماعة. يلا كيف محمد، كيف بسرعة بسرعة بسرعة. إذا أنا تطبخ صار هيك محمد. wow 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 wow. يلا شو زاك؟ لا لا مبين إنه خطير يا كاتي صراحة. يسلموا إيديك يا كتيوشة. حبيبي أنت، صحة وعافية. يسلموا يسلموا. متشجع، أنا متشجع على الآخر يا جماعة. طلعوا المنظر. زاكي يعني؟ يعني صراحة اللون لحاله إشي خرافي يعني. يلا يا جماعة الخير كل شيء جاهز. كل شيء جاهز. هلا انا بدي اشوف، بدي اخذ رايك. يلا محمد، بدي اخذ رايك. تعال اديني كاميرا. يلا محمد، بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف اول اشي اذا اللحمة طرية ولا لا، ونشوف الصوص يا كافيه مع الرز. نعمل لقمة زي هيك مختلطة. بسم الله الرحمن الرحيم. سخن كثير على فكرة، دير بالك حبيبي. مش قادر. شو؟ wow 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 زاكي، رهيبة اقسم بالله رهيبة. ضروري تعملوها على الفطور الجاي. يمكن طولت معنا شوي عشان بنصور، بس صدقوني انها سهلة. عن جد عن جد انك ابدعتي. كثير زاكي. يلا هلا انا اكلتي رز انت بس؟ لا ما هاي صوص. مع صوص؟ اثنين. هاي ياسمين بتلون في وجه كاتي. هيك حياة الام. طيب يا جماعة عن جد شكرا لك كاتيوشا حبيبتي. لا كثير زاكي والله، ايديكي جد. وانك اهلا وسهلا. وانت قدها لما بدك تطبخي تعملي شيء بيطلع عن جد كثير زاكي. عشان هيك تعملوا بيستراجانوف، وبتعملوا like و share و subscribe، ويلا تحكوا لنا شو رايكم بالاكله. بحكوا لنا شو رايكم بالاكل، ويلا bye. يلا ياسمين bye. Bye.